السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض القرص الفلاحي. معايا كده الدقيق حسب الكمية اللي انت عاوزاها، ومعايا كده كوبايتين من الحليب دافيين، وكمان معايا كوباية من السمنة عليها نص كوباية زيت، ومعايا معلقتين من القشطة ومعلقتين كبار سكر، وكمان معايا معلقة صغيرة من الملح، ومعايا خميرة بيرة، ومعايا فانيليا. اول حاجة هبدأ احط المكونات الجافة على بعض. هحط معلقتين السكر، واحط رشة الملح، واحط الفانيليا. كده حطيت معلقتين السكر، احط بقى الفانيليا، وكمان هحط الملح، واقلب كده المكونات مع بعضها، المكونات الجافة مع بعض، واقلب كده مع بعضه. دلوقتي بقى هحط السمنة بتاعتي، السمنة على زيت، وبس بقى الدقيق كده كلها. اخلي الدقيق كله يشرب من ال يشرب من السمنة. اقلب كده مع بعضه زي ما انتم شايفين كده بايديا. طبعا ايدي انا غسلاها وايدي نضيفه. بس كده الدقيق مع السمنة، عايزة الدقيق كله يتشرب من السمنة. كده زي ما انتم شايفين اهوت الدقيق شرب كل السمنة اللي معايا. كده نزلت باللبن ومعلقتين القشطة، وكمان هحط الخميرة. هبوش الخميرة كده مع اللبن والقشطة، وهبدأ بقى اعجنهم مع بعض. انا حطيت اللبن، ولو الدقيق احتاج معايا سوائل تاني هضيف بقى مية دافية. طبعا انا بضيف السوائل على الدقيق شوية بشوية. كل ما الدقيق تديله شوية بشوية يديكي عرق، ويبقى معاكي يديك نتيجة حلوة في المخبوزات يعني. كده بعجن اهوت زي ما انتم شايفين كده. العجينة شايفين وصلت معايا الشكل ده. تعجني فيها كتير، كل ما تعجني فيها تديك نتيجة كويسة. وبزود السوائل شوية شوية. في دقيق بياخد سوائل كتير، ودقيق ما بياخدش. بشد العجينة كده الاقيها بتقطع معايا بسهولة، يبقى هي لسه عاوزة عجن كمان. كده خلاص العجينة بقت معايا بالشكل ده. هغطي عليها بقى بكيس بلاستيك واسيبها تخمر ساعة. دلوقتي العجينة اختمرت معايا، وببدأ بقى ان انا اكورها كور صغيرة. بعمل كل كمية كور كده صغيرة بالطريقة دي، وبحطها في كيس بلاستيك او مشمع يعني، واسيبها واخلص كل الكمية واغطي عليها علشان العجينة تفضل معايا طرية وتبقى سهلة وانا بخبزها، عشان ما تنشفش معايا. كده اهوت بخبز معاكم واحدة. باخد اول كورة انا كورتها وببدأ افردها بالشكل ده. بمشي كده على الحروف، وبسيب الوسطانية ما برققهاش قوي. وطبعا العجينة بتبقى معايا القرصة بتبقى معايا ايه، ما تبقاش تخينة ولا تبقى رقيقة قوي عشان ما تحرقش مني في الفرن. بفرش بقى حتة قماشة كده نضيفة على السجادة في المطبخ في مكان كده، وبرص القرص بتاعتي كلها عليه. لو انتي بتعملي كمية قليلة ممكن ترص على طول على الصينية، لكن عشان معايا كمية كبيرة فرشت قماشة كده على الارض وبدأت ارص عليها. اهو بعمل معاكم واحدة كمان بالشكل ده. بمشي كده على الحروف، وبسيب الوسطانية ما برققهاش.
برص بقى كده جنب بعضه كده، اخلص بقى كل الكميه لوحدي وارجع لكم تاني. زي ما انتم شايفين كده خلصت كل الكميه اللي معايا، وهغطي عليها بقى بحته قماشه كمان من على الوش كده، واسيبها تخمر لتاني مره ولمده ساعه كمان. كل ما ترتاح معاكي كل ما تديكي نتيجه كويسه. هتسيبيها ساعه، لو احنا في الحر بتسيبيها نص ساعه، في البرد اللي احنا فيه ده بتسيبيها ساعه. غطيت عليها كده، بعد ما عدى عليها ساعه هنشوفها مع بعض. كده القرص بتاعتي خلاص نقدر نسويها. بشغل الفرن بتاعي على درجة حرارة عالية، بشغل الفرن الغاز على درجة حرارة عالية، وبحط الصينية بتاعتي اللي هسوي فيها تسخن في الفرن، وبروح اجيب صينية كبيرة وافرد فيها قماشة وارص كل القرص بتاعتي. بجيب اخر قرصة بخليها هي اللي تحت، واول قرصة بتبقى فوق عشان اخد منها على طول واسوي. هروح بقى نجهز الفرن، بشغله كده اهو وبسيبه يسخن خالص. معلش بقى شكل الفرن عشان هو قديم شوية. وبدخل الصينية بتاعتي، هو يبقى يعني وسط من فوق وعالي شوية، حامي شوية من تحت، لحد ما الفرن يسخن. وبعد كده بظبط بقى النار. هدخل بقى الصينية بتاعتي تسخن، لازم الصينية تسخن يا جماعة. وبعد كده بقى برص القرص في قلبها بالشكل ده. اهو زي ما انتوا شايفين كده، اول دور طلع اهو، ده تاني دور. شايفين القرص بسم الله ما شاء الله. والصينية بلفها كام لفة، يعني مسيبهاش ثابتة كده. الف كل شوية الف الصينية عشان ياخدوا لون واحد. جربوا ان شاء الله الطريقة دي هتعجبكم. قرص فلاحي جميلة جدا وطرية وهتعجبكم ان شاء الله. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. متنسوش بقى تعملوا له لايك وشير، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد ان شاء الله هنزله. اشوفكم بقى ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.